نستمع إلى شاعرنا الجميل والمطرب الجميل والشاعر الجميل عادل مؤمن. كمان صحيح اغاني ولا اقول شعر اللي انت عايزه؟ بقول حته الشعر صغيره بعدين مفتتح. تعال هنا مفتتح مفتتح معانا الستر والصحه معانا الصوت وفي بحه معانا الكلمه مفتاحها نهشكها نمرجحها نغنيها نفرحها نفرحها مفيش ولا حاجه ناقصاني وبدلي كتير وقمصاني وابويا الحج وصاني اقول الحق ما تنحى معانا الستر والصحه كلامي بقوله مجاني وبسعد كل مين جاني على روحي انا جاني دوام الكلمه واتبعها معانا الستر والصحه. الله الله الله. هو ما ردش عليك رد جامد. لا. بقول لك ايه؟ بلاش مني عشان مجنون. انا بدمي ميراث فرعون ومتفرعن على الاخر. من الاخر شاعر ساخر. فروح بعيد وما تجيش النواحيد. فروح بعيد وما تجيش النواحيدي انا بايدي بقيت سيدي وباخد مصل في وريدي لفيروس حوا بالكامل. انا في العشق بتشعلق ودبت الجنس ده كله ولو ناعم ومش نحنوح ولا حالم ولا جبتش في يوم سيرتي ولا فيا سبب حيرتك ولا عشقتك ولا سكنتك ولا في القلب سكنتك انا ببعد عشان خاطرك حرام تشوفيني سكنتك ومش هفضل حوالي الليله اقضيها وانا بجري حصل لي ازاي انا بجري يا بنت الناس انا في حالي وعندي بحكاوي كتير وراس مالي اعيش في الحياه كطير بقلب حرير انا مالي بلاش الصوره من فضلك بلاش الصوره من فضلك بعتيها تعالي في دنيتي تعالي. الاستاذ بتاع الكمانجه صاحبنا ولا ايه؟ لا قلت اللي انت عايزه محدش رد عليك اهو. والله لو هم جالوا ردوا عليك. طب وبعدين رد. ايه رايكم نقول لا تكذب؟ لا تكذب. عارفين لا تكذب ولا تكذبوها؟ لا تكذب مين؟ عبد الحليم ولا نجاة ولا مين؟ لا لا عادل عمرو. لا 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 تكذب إني رأيتك دمعا ودعي البكاء فقد سالت الأدمعا فلن تلتا ما أهون الدمع القصورا إذا جرى من عيد كاتبة فأنكر والوعى وادعى ترى إني رأيتكما إني سمعتكما إني رأيتكما إني سمعتكما عيناك في عيني في شفتي في كفي في قدمي وداك ضالعت ترارارا وداك ضالعتاني ترتعشاني في داك علي تتحديان الشوق بالقبلات تلزعني بصوت من لهيب تارى تتحديان الشوق بالقبلات تلزعني بصوت من لهيب تارى بالهمس بالهمس
همسي بلغاتي بالنظراتي باللفتاتي بالصمت الرهيب بالصمت الرهيب تا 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 ويشب في قلبي حنين ويضيع من قدم الطريق وتطل من رأس الظنون تلومني تلومني وتشد أذني فلطالما باركت جسمي كله ولعنت ظني فلطالما باركت جسمي كله ولعنت ظني ظني لعنت ظني. شكرا لك. مش هينفع اللي انكسر عمره ما يتصلح. ازاي؟ هما بيسخنوا عشان اطلع تسمع كلامه.